وحدنا البلاد وحكمنا بشرع الله وعم الأمن والرخاء شبه الجزيرة. كانت بدايات النهضة السعودية، وكان همنا التعليم، وقررنا تعليم البنات، وصارت المدارس والجامعات في نواحي المملكة، وكان العز يمشي في خطى عبد العزيز، والشعب السعودي يستاهل العز. في المملكة قلب العالم الإسلامي، قمنا بدورنا، دافعنا عن قضايا المسلمين، وأكدنا هيبة مملكتنا ومكانتها في أقصى الظروف، وما انحنينا إلا لرب العالمين، وما انحنينا إلا لرب العالمين. الله أنعم علينا ورفعنا مستوى الدخل، وعمرنا واستثمرنا خيراتنا في التنمية، ونهضة بلدنا وعم الجميع خير المملكة. تشرفنا بخدمة كتاب الله وخدمة الحرمين الشريفين، وحمينا بلادنا وجيراننا، وزادت مملكتنا بفضل الله عز ومكانة. ازداد انفتاح المملكة على العالم، وتم تشجيع الحوار، وأنشأنا مدينة اقتصادية ومدن للعلوم والتقنية، واعتبر دعم أبنائنا المبتعثين أعظم استثمار. السلام عليك يا خادم الحرمين، السلام عليك يا وطن. سلام الشعب الكريم لعز العروبة والعرب والمسلمين. باسمي وباسم أهلي وباسم شعب الوفا شعبك، نقول لك رفعتنا يا رفيع المقام، ونبشرك يا خادم البيتين، حنا بخير وفي سعة، حياتنا على هالأرض فخر، ودونك ودونها نسوي المستحيل. ما مثل بلدنا بلد ولا مثلك ملك، كل يوم وطننا في ارتفاع وفي سمو، وكل يوم خيرك علينا يزيد، ويا ملكنا ترى كلنا بناتك، ندعي لك ونحبك ويا عسى عمرك طويل. الملك عبد العزيز أسس وبنى، وعلوا البناء من بعده إخواني سعود وفيصل وخالد وفهد وعبد الله، وتشرفوا بخدمة دينهم وشعبهم والمسلمين، وأنا ساير على دربهم ومكمل وراهم، وطموحي للوطن ما تحد حدود. مساء الخير يا أبو سلمان، ومساء الخير يا الشعب السعودي. ما للعز طراه إلا بطرياك، كل ما شفناك ابتسمنا، وعرفنا أن عزايم الرجال عز، تبقينا على شرفة المجد ممسين. يشهد الله، يشهد الله إن نحبك، ومن زود حبك سمينا الفخر باسمك. هذه أرضنا صارت سما بهمتك يا عضيد الملك، وهذه رؤية وطننا رؤيتك، نشوفها شوف العين، نحميها ونحققها بفضل الله، ناخذ من نور عزمك وقلبك، واثقين وعاشقين، ما عن أحلامنا بد ولا عن محبتك تبديل. أنا عضيدك يا أبوي، سقفنا عالي، شفت في عيونك وطن غالي، وشفت في عيونك الشعب السعودي العظيم، شعب يعشق القمة وهمته همة طويق. وحنا نشوفك في عيوننا مثل جبل طويق وأكبر بعد، وحنا نشوفك في عيوننا مثل جبل طويق وأكبر بعد، وأكبر بعد، وأكبر بعد. أنت طويق يا أبو سلمان، أنت طويق.
وطن عاشقين، عاشقين لك يا وطن، يا وطن عاشقين. ما أصعب حدودك منال، من يوصلك من يوصلك، وما زال من فعل الرجال، يستاهلك يستاهلك. ما أصعب حدودك منال، من يوصلك من يوصلك، وما زال من فعل الرجال، يستاهلك يستاهلك. عاشقي لك يا وطن، يا وطن عاشقي، عاشقي لك يا وطن، يا وطن عاشقي. المملكة تشكل جزء أكمل جزيرة عربية، هي منطلق العرب، منطلق الكتاب والسنة، وأقول دائما وأكررها، يكفي العرب عزا أن يكون القرآن نزل على نبي عربي على الأرض العربية بلغات عربية. هذه نعمة كبرى، لكن مسؤولية أكبر علينا. نقول يا صاحبي هيا بنا نصيغها شعر وغنى، نصيغها شعر وغنى. هذه بلادي سيدي، أمانة تنبعنا قنا، نحميها من كل العدا، يا وطننا وعزنا، يا وطننا وعزنا. سلمان الحزم راعي الشهامة والعزم، هذه السعودية نعم يا رب تحفظها لنا، يا رب تحفظها لنا. يا سيدي عمرك يطول، من درسك وغرسك نقول، يا صاحبي هيا بنا نصيغها شعر وغنى، نحميها من كل العدا، يا وطننا وعزنا، يا وطننا وعزنا. مملكتنا والجمال منك ولك، تهتف لك الرؤيا تعال حنا هلك. يا مملكتنا والجمال منك ولك، تهتف لك الرؤيا تعال.
حقيقتك فوق الخيال ومستقبلك تاريخك يهز الجبال شعب وملك ما أكرمك شمس وظلال وما أعدلك ما أطيبك فعل وخصال وما أنبلك ما أكرمك شمس وظلال وما أعدلك ما أطيبك فعل وخصال وما أنبلك حقيقتك فوق الخيال ومستقبلك تاريخك يهز الجبال شعب وملك حقيقتك فوق الخيال ومستقبلك تاريخك يهز الجبال شعب وملك الجنة وطيب الريح
ريح الجنة. ريحها مثل اسمها مثل أهلها خير البقاع، رملها يستاهل يسمى سما لو كان قاع. لا يزال الكون يتغطرف ضياء لحظة سماع. شرعه كتاب الله وسنة رسوله، شرعه فشعبه
صوت رسوله يبقى السعودية بلد خير وإحسان يبقى السعودية رمز عز وبطولة يبقى السعودية بلد خير وإحسان يبقى السعودية رمز عز وبطولة سببت تشاهد مملكتنا ويا طيب الجنة مملكتنا وباسم الله تحمد ربها والمكارم فلها محمد ربها والمكارم فلها اهتف محمد محمد يا محمد يوم نادت على خيالها اهتف محمد محمد يا محمد يوم نادت على خيالها لدينا جبل دائما نضرب فيه المثل اسمه جبل طويق لدى السعوديين هم مثل هذا الجبل همة السعوديين لن تنكسر إذا نهد هذا الجبل وتساوى بالأرض المبتدى في المنتصف وفي الختام وفي الختام منا عليكم يا أهل العوجة سلام تدلل يا وطن سمع وطاعة بيدك يا أرواحنا مهر وبضاعة ونحكي
شرع الله وحكمه وخذ البيعة عليهم بالتباع تباع في الناس شرع الله وحكمه وخذ البيعة عليهم بالتباع وصلى الله على خير البرايا وصلى Let's say
تحت بيرك سيدي سمعا وطاعة. الآن يتشرف المشاركون في الأوبريت بالسلام على مقام خادم الحرمين الشريفين.